السلام عليكم مشاهدي الكرام، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي كولور دي زيبيس. اليوم غادي نقدم لكم كلاص رائع بحال اللي تيتباع في محلات طو على كلاص، سهل في التحضير وما تياخذناش بزاف تاع الوقت. والطريقه تاع اليوم بدون خلط او مكسور، كلشي باليد تيجي منعش ولذيذ. هاهو هنا الشكل. الطريقة راه بسيطة وسهلة وما تاخدناش بزاف الوقت، تنوكد عليكم. يمكن طولت عليكم، دابا ندوزو للمقادير. المقادير اللي غادي نحتاجو لكلاص ديال الفاني صنع منزلي بدون صوربوتير 4 العناصر، لا كريم فريش حلوة 350 ملل، حليب مركز 150 ملل، دانون بنكهة الفاني، كوز الفاني. الا ما توفرش هاد النوعيه تاع كوز الفاني ممكن نعوضوه بالليكيد 4 العناصر، وغادي نحصلوا على واحد كلاص منزلي رائع تيستاهل نجربوه. ندوزو للخطوه الاولى. الخطوه الاولى هو غادي نمونطيو لا كريم فريش ديالنا الحلوه. عندكم خلاط كهربائي ممكن تستعنوا به، ما عندكمش هذه هي الطريقه. غير بالفوي بسم الله نبقاو مستمرين حتى تمونطا لنا لا كريم فريش ديالنا. بالنسبه لا كريم فريش نحاولوا نختاروا شي ماركه تكون مزيانه. انا عندي باتور ولكن قلت نجرب هذه الطريقه، لقيت هذه الطريقه اليوم. عفوا الناس اللي يجربوا كلاص وما عندهمش صوربوتير ولا مولينكس ولا فوي الكتريك، جبت لهم هذه الطريقه. نحاولوا نختاروا ماركه تكون زوينه غير تمونطا لينا وتدخل ديريكت للثلاجه، تكون بارده مزيان. اذا كانت بارده مزيان غادي نحصلوا على هذا القوام هاكا. الخطوه الثانيه حليب مركز نضيفوا عليه كوز دفاني ونحاول نحركوه. نفتحوا الكوز دفاني بسم الله. دابا غادي نضيف الكوز دفاني ديالي، ها هو على هذا الشكل، ونحركوه مزيان. دابا غادي نحركوه بالفوي مزيان، عاد نضيفو عليه لا كريم شونتيي. من بعد ما حركنا مزيان الحليب المركز ديالنا بالفاني تيجينا على هذا الشكل. دابا غادي نضيف دانون منسم بنكهة الفاني. بسم الله. الطريقة راه سهلة بزاف وناجحة 100%. ندخلوه للمجمد 6 سوايع ولا 8. لو جاب الله قالتيناه في العشية نخليه يدوز ليلة كاملة في الثلاجة. من بعد ما نسجمنا الخليط دابا غادي نضيفوه على لاكريم شونتي لا كريم فريش. دابا غادي نضيفو الخليط الحليب المركز والفاني والياغورت ونحاولو نحركو من الفوق للتحت باش ما تطيحلناش هاد لاشونتي ديالنا. بسم الله.
نستمر هاكا حتى نسجم الخليط كلو. نوجد شي بواطة الميكا ولا شي مول تاع الكيكه. دابا الخليط ديالها هو منسجم، نحاول نحركو من التحت للاسفل باغي نأكد عليها. وغير بشويه. دابا الكلاص ديالنا موجود، نجيبو البواطه ولا المول. بسم الله. من بعد نضربو غير البواطه شويه باش تستوى لينا الكلاص، ونستعناو بشي سباتول اللي عندنا باش نملسوه، باش في الدريساج يجينا ساهل. دابا ما علينا غير نفيلميوه وندخلو للمجمد. بسم الله. نحاولو نهبطو بابي فيلم باش ما يدخل ليه البرد وما يشم لينا حتى شي ريحه من الكونجيلاتور ديالنا. نتلاقاو من بعد 6 السوايع. دابا الكلاص ديالنا دابا موجود 6 السوايع راه دازت. دابا علينا غير نشرعو في الدريساج باش نشوفو الشكل النهائي ديالو. بسم الله. بسم الله. كلاص رائع، تنتمنى تجربوه ونتواصل معكم بالتعليقات حيت يستاهل التجربه، والطريقه راه ناجحه 100%. دابا غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. كلاص الفاني ديالنا تيجي على هذا الشكل، والتزيين راه اختياري، اي حاجه متوفره عندكم. تولاتة الشوكولا فيه اللي خدمتهم معكم في الفيديو السابق تاع كلاص الفريز. ونستعنوا بشي كولي، انا غادي ندير واحد الكولي تاع الكراميل راه فيه حتى هو خدمته معكم. تنتمنى الفيديو تاع اليوم يكون خفيف على قلوبكم. دابا هذا هو الشكل النهائي، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بالصحه والراحه.
ما كرهتش تجربوه، راه يستاهل، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وحبابكم. السلام عليكم.